بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده وفي احسن حال، وكل سنة وانتم طيبين، ورمضان مبارك عليكم كده ان شاء الله. رمضان بيجري بيجري بيجري، يعني ما حدش يصدق ان اللي كنا قاعدين نستناه من شهرين جه وعدى، يعني خلاص نصه هيعدي اهو. فربنا يعيده علينا وعليكم يا رب كده بالخير والسعادة والفرح وكل حاجة حلوة، وكل اللي نفسه في حاجة ربنا يحققها له يا رب العالمين. فعندنا النهارده فيديو جديد، يا رب يعجبكم. لو اول مره تشوف القناه ما تنساش تعمل اشتراك وتضغط على زر الجرس عشان يوصلك اي اشعار باي فيديو بننزله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تعملوا اللايك. فندخل بقى في الفيديو بتاعنا. احنا النهارده معانا فيديو جديد، يوم جديد من ايام شهر رمضان. طبعا يعني هنحكي كده شويه في الاول كلمتين، وهي حكايه ان حيره كل يوم بتاعت اي ست، هنطبخ ايه هنطبخ ايه هنطبخ ايه. يعني ما فيش واحده ست النهارده بتقوم كده وتبتدي يومها الا لما تقول لك ايه، طب هنطبخ ايه النهارده، طب نعمل ايه، طب يعني حاجات كتير كده لازم كل يوم نسالها. لدرجه ده بيتهيألي ده السؤال المشهور، ان يعني ما يعديش يوم غير ما اي ست بيت تساله هنطبخ ايه النهارده. ولو في حاجة موجودة، يعني كمالة السؤال بقى، لو في حاجة موجودة وهنعملها، طب هنعمل ايه؟ يعني لو عندنا سمك طب نعمله ايه، نطبخه ايه يعني، طب لو عندنا فراخ طب نطبخها ايه، طب لو عندنا عدس طب هنعمله ايه. فده سؤال مكرر، يعني لو مش عارفين مفيش حاجة موجودة نقول هنطبخ ايه، ولو في حاجة موجودة نقول هنعملها ايه. ده ده روتين، يعني دي حاجات كده اي ست بيت بتعملها. فطبعا النهارده بقيت برضو حيرانه نفس الحيره بتاعت كل يوم هنطبخ ايه هنطبخ ايه. وفي الاخر جيت كده على بعد الظهر قلت طب جيت ادور عندي كده لقيت حبه عدس، حبه عدس كده صغننين خالص. ما ينفعش نعملهم كشري لان هيبقوا قليلين. فقلت اعمل بوم ايه بقى، قلت اما اعملهم شوربه ونعمل فته حلوه كده ونقضي اليوم النهارده، وكل سنه وانتم طيبين. فطبعا قبل ما يعني ما ادخل المطبخ وكده، قلت بقى ايه اما انزل اجيب لنا حبه خضار كده اللي انتوا شايفينه ده. ده خضار احنا زارعينه كده قدام البيت، لسه جديد، يعني ده اول مره نجيب منه. وحتى هو لسه صغنون خالص اهو زي ما انتوا شايفين. انا قلت اجربه، يعني بما ان احنا النهارده مش مجهزين حاجه للغدا، فقلت لا اول ما ابتدي كده اما ننزل نشوف الموضوع ده ايه، ونجيب حبه خضار من الجنينه الحلوه بتاعتنا دي ونجهزه مع الفطار. قلت اجيبه من بدري عشان الحق بقى ايه اغسله وانقعه كده. يعني قد ايه طازه كده وحلو، وساعة ما تجيبيه كده وتطلعي يا سلام كأن الواحد جايب احلى حاجه، مع انها حاجات بسيطه. واحنا زارعين فيها برضو كوسه وفلفل وبزنجان وملوخيه، بس كل الحاجات دي لسه جديده، يعني حتى لسه ما طلعتش، يعني لسه صغنونه خالص. ده الفجل والجرجير ده اول حاجه طلعت. فقلت اما انزل اشوفه كده وجبنا، يعني زي ما قلت لكم ان ده اول مره نجيبه، بس بعد كده هنتابعها مع بعض، ولو في اي حاجه كده طلعت ولا حاجه كده هوريها اصورها لكم ان شاء الله واوريها لكم. فان بعد بقى ما خلصت ما خدت الحبه الخضار بتوعنا دولت ورحت طالعه علشان ادخل المطبخ واشوف هعمل ايه معاكم. فبما ان احنا بقى هنعمل شوربة عدس يبقى لازم فت. في شوربة العدس بتبقى حلوة بالفت قوي، بس هي بتبقى حلوة قوي ما يكون الجو ساقع او في الشتاء. لكن بما ان احنا في الصيام واحنا في الجو حلو، يعني ما هوش ساقع ولا حاجة، فلا هي مش احسن حاجة. آه، لكن في الشتاء بتبقى حلوة قوي كده، وبتبقى حتى الواحد ممكن يشرب منها مرة واتنين. بتدفي وبتبقى حلوة. ولكن احنا النهارده قضينا بقى اليوم بتاعنا والله، وكانت حلوه برضو واليوم عدى والحمد لله. فجبت العيش زي ما انتم شايفين، قلت بقى اقطعه كده هقصه بالمقص عشان ادخله تحت الشوايه احمره. يتحمص، يعني مش يتحمر، يتحمص. اما العيش بتحمص بتاع الفته بيبقى حلو قوي على ما يبقى ناشف من غير ما هو متحمص. فقلت لا ده ممكن كمان لو انت ما بتحبيش الفته اعمليه ما تعمليش، لكن هو بيبقى حلو. بحطه تحت الرز، وغير كده من بيبقى لوحده كده ويتحط في طبق يتغمس به شوربه العدس، بيبقى حلو قوي قوي ولذيذ. حتى العيش المحمص ده بيبقى حلو انك تاكله، ولا لو بسلطه بيبقى طعمه حلو قوي. بعد كده زي ما انتم شايفين اهو انا جبت حبه العدس بتوعنا، شوفوا حبه قد ايه، حبه صغيرين خالص ما يجوش حتى 8 كيلو. ولكن انا قلت بقى ان انا ايه هعملهم، هعمل بقى حله شوربه عدس كده حلوه، واروح بقى مزودها. هزودها بايه؟ جبت الثلاث طماطميات اللي انتم شايفين، وبطاطسيتين وبصلتين. لو عندك جزر حطي، انا حاولت ادور عندنا على جزر بس ما لقيتش، الجزر بيبقى حلو قوي فيها.
بس ما كانش عندي جزر فما حطيتش. بعد كده غسلت العدسه وحطيته في الحله على النار، ورحت بقى مقطعه الخضار بتاعنا. البصل قطعته مكعبات والطماطم والبطاطس، ورحت جايبه فص توم كبير كده برضو ورحت حطاه معاه. كل ده هيتسلق معانا، هيتسلق وهيستوي، يعني العدس هيستوي والبطاطس والبصل كل ده اما يستوي هروح واخداه بقى واضربه في الخلاط. او ده فص الثوم اهو حطيته برضو زي ما قلت لك. لو عندك جزر حطي، هتحبها مثلا بالشعريه، بس انا برضو ما عملتش بالشعريه، حسيت ان هي هتبقى تقيله قوي في الصيام، وبما ان انا هعملها بقى فته فقلت لا اخليه ايه خفيف كده. اهو زي ما انتم شايفين اهو بعد ما غلى شوفوا شكلها عامل ازاي. اهو هشيلها بقى واحطها في الخلاط. بس اللي حصل بقى في الخلاط النهارده فاجئني ان بعد ما حطيتها في الخلاط وجيت اشغله لقيته ما بيشتغلش خالص، ولقيته طلع ريحه كده وباظ. ان شاء الله ربنا يستر كده ونحاول نصلحه باذن الله بكره. فهو هيتضرب معايا بقى نص ضربه كده، وبعد كده اروح جايبه الهراسه ومكمله عليه. يعني انا هحاول بقى ايه اهرس كده بالهراسه على قد ما اقدر علشان يبقى مهروس معانا ويبقى ناعم. حتى شوفي لسه خشن منعومش معانا وكده. فهروح هرساه بالهراسه، اديله هرسه كده، وبرضه اما احطه على النار ههرسه. دلوقتي بقى هنعمل التقليه. انا بعمل التقليه زي ما انتم شايفين، جبت حله تانية ورحت حطها على النار وحطيت فيها 3 فصوص توم مقطعتهم، ورحت حاطه حبه زيت. وهبدا بقى ان انا ايه اديهم تشويحه كده على انهم يصفروا ويطلعوا الريحه بتاعتهم. وبعد كده هروح نازله بالشوربه بتاعتي على النار. انا بدوم تشويحه زي ما قلت لكم اهو. ما تخلي بالك علشان التوم لو اتحروق او اخد لون زياده بيبقى بدي مرار وما بيبقاش حلو. القوام بتاع الشوربه تقيل شويه زي ما قلت لكم لانها ما اتفرمتش كويس. انا عملتها بالهراسه فما هيش ناعمه قوي. هبدا بقى اروح احط بعد ما حطيت بقى الشوربه بروح حاطه حبه ميه كمان ان انا اظبط القوام بتاعها. وبعد كده بحط التوابل. هتحطي بقى التوابل بتاعتك حبه. انا حطيت توابل مشكله اللي هي 7 بهارات، وحطيت حبه كمون حلوين كده، وحبه كزبره ناشفه برضو تتوصي كده بالكزبره الناشفه والكمون لان بتبقى حلوه قوي مع العدس. وبعد كده بتظبطي الملح بتاعك، حطي الملح يعني على المناسب ليكي. عايزه تحطي بقى معلقه سكر حطي، بس هو العدس كده كده والخضار اللي فيه بيبقى له تسكيره حلو، وخصوصا الطماطم بتاعته خفيفه. فهبدا بقى بعد ما حطيت كل التوابل دي هروح مقلباه. زي ما قلت لك لو انت هتحطي شوربه هتحطي شعريه ممكن تحطها في المرحله دي او قبل كده، يعني قبل ما تحمري التومه. التومه دي بتحمرها في طاسه واحده وبتعملها طشه زي الملوخيه، ولكن انت بتروحي محمره الشعريه وتروحي نازله بالشرب. وبما ان احنا بقى ما احناش حاطين شعريه فعملتها بالطريقه دي. ما خدتش وقت خالص، ولا اليوم بتاعنا اخد وقت ولا الفطار. ما كانش في اي اضافات تانية في الفطار. احنا عملنا طبق سلطه، طبق مخلل، والخضار بتاعنا اللي احنا جايبينه من الجنينه بتاعتنا اهو. وطبعا كنت عامله لقمه القاضي او الزلابيه. دي منزلها في فيديو لوحده ان شاء الله تشوفوه. ده كان بقى الفطار بتاعنا النهارده زي ما انتم شايفين. بحط بقى بغرف اهون، بحط طبقه من الرز العيش. ما بكترش طبقه، ما بكترش رز لكن بكتر عيش، وبحب يكون ايه ما يكونش طري قوي، لا بحب يكون فيه قرمشه شويه. يعني ما بكترش شوربه على العيش عشان تحس بطعم العيش كده وانت بتاكلي، وزي زي العيش بتاع فتة الكوارع وفتة اللحمه وكده. وبعدين بروح بعد ما احط العيش بروح رشه حبه شوربه عليه كده، وبعد كده بروح حاطه طبقه الرز، وبروح حاطه عليها كمان حبه شوربه من فوق مع ليمونه بقى لو بتحب الشوربه بالليمون. وده كان الفطار بتاعنا النهارده. وطبق طبق سلطه خضراء زي ما قلت لكم. وفطار ويومه بيعدي، وكل سنه وانتم طيبين. وربنا يعيده علينا وعليكم بخير يا رب، وربنا يجعل بيوتكم كلها عمار يا رب. زي بحط الشوربه اهو زي ما انتم شايفين، وبعد كده بغرف بقى في البولات كده شوربه للي يحب يزود او اللي يحب يشربها كده. وبنحط طبق عيش للي يحب يغمس بالعيش. برضو بيبقى حلو. يعني في ناس ما تحبش الفته بالشكل ده اللي هي العيش والرز، ولكن يحبوا يغمسوا بالعيش. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده. اشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. مع السلامه.